السلام عليكم، وياكم ماهر تسال غرف النوم وخدمات توصيل مجانية لكافة المحافظات. هذا ديكور يعني مو حديث الا ما شغل يعني ينطلب من عنده شغل جيد، معاكس كله 5 ملم رقم، شغل ثقيل. عندك الداخل الخارج صاج صبغ حراري، غرفة مسرح. نسأل هنا طبعا صاحب الغرفة ابو محمد الكعبي. ابو محمد، شنو رايك بالعمل؟ والله عمل جيد جدا ان شاء الله، نشكر معرض التساهل على هذا العمل الجيد ان شاء الله، بارك الله فيكم. تسلم الطيب. العمل جيد جدا ومصداقيه بالعمل، اهم شيء المصداقية الله بالعمل. يعافيك. شكرا جزيلا. الحمد لله والشكر، واشكرك جدا على الفرصة. ممنون منك الطيب، رحم الله.